إنه يقرأ القرآن. شخص يسير بسيارته سيرا عاديا، وتعطلت سيارته في أحد الأنفاق المؤدية إلى المدينة. ترجل من سيارته لإصلاح العطل في أحد العجلات، وعندما وقف خلف السيارة لكي ينزل العجلة السليمة، جاءت سيارة مسرعة وارتطمت به من الخلف، سقط مصابا إصابات بالغة. يقول أحد العاملين في مراقبة الطرق: حضرت أنا وزميلي وحملناه معنا في السيارة، وقمنا بالاتصال بالمستشفى لاستقباله. شاب في مقتبل العمر، متدين، يبدو ذلك من مظهره. عندما حملناه سمعناه يهمهم، ولعجلتنا لم نميز ما يقول، ولكن عندما وضعناه في السيارة وسرنا سمعنا صوتا مميزا: إنه يقرأ القرآن وبصوت ندي. سبحان الله، لا تقول هذا مصاب، الدم قد غطى ثيابه وتكسرت عظامه، بل هو على ما يبدو على مشارف الموت. استمر يقرأ القرآن بصوت جميل، يرتل القرآن. لم أسمع في حياتي مثل تلك القراءة. أحسست أن رعشة سرت في جسدي وبين أضلعي. فجأة سكت ذلك الصوت. التفت إلى الخلف، فإذا به رافعا إصبع السبابة يتشهد، ثم انحنى رأسه. قفزت إلى الخلف، لمست يده، قلبه، أنفاسه، لا شيء، فارق الحياة. نظرت إليه طويلا، سقط الدمع من عيني، أخفيتها عن زميلي. التفت إليه وأخبرته أن الرجل قد مات. انطلق زميلي في البكاء، أما أنا فقد شهقت شهقة، وأصبحت دموعي لا تقف. أصبح منظرنا داخل السيارة مؤثرا. وصلنا المستشفى، أخبرنا كل من قابلنا عن قصة الرجل. الكثيرون تأثروا من حادثة موته وذرفت دموعهم. أحدهم بعدما سمع قصة الرجل ذهب وقبل جبينه. الجميع أصروا على عدم الذهاب إلى أن يعلموا متى يصلى عليه ليتمكنوا من الصلاة عليه. اتصل أحد الموظفين في المستشفى بمنزل المتوفي. كان المتحدث أخوه. قال عنه إنه يذهب كل اثنين لزيارة جدته الوحيدة في القرية. كان يتفقد الأرامل والأيتام والمساكين. كانت تلك القرية تعرفه، فهو يحضر لهم الكتب والأشرطة الدينية. وكان يذهب وسيارته مملوءة بالأرز والسكر لتوزيعها على المحتاجين، وحتى حلوى الأطفال لا ينساها ليفرحهم بها. وكان يرد على من يثنيه عن السفر ويذكر له طول الطريق: إنني أستفيد من طول الطريق بحفظ القرآن ومراجعته وسماع الأشرطة والمحاضرات الدينية، وإنني أحتسب عند الله كل خطوة أخطوها. من الغد غص المسجد بالمصلين. صليت عليه مع جموع المسلمين الكثيرة، وبعد أن انتهينا من الصلاة حملناه إلى المقبرة. أدخلناه في تلك الحفرة الضيقة. استقبله أول أيام الآخرة، وأنا كأنني استقبلت أول أيام الدنيا. إنه يقرأ القرآن. شخص يسير بسيارته سيرا